الزلابية أو لقمة القاضي أو العوامات أو اللوكوماديز، هي مسميات كتير لحاجة واحدة بنحبها ومحببة لينا كلنا. النهاردة هنعمل مع بعض الزلابية، وهقول لكم على السر اللي بيخلي شكلها يطلع قمر كده بدون أشكال فضائية، وهقول لكم كمان على السر اللي بيخليها تحتفظ بالقرمشة بتاعتها. تعالوا نشوف بتتحضر ازاي. أول حاجة هنبدأ بيها هي الشربات علشان يكون برد واحنا بنعمل الزلابية. معايا للشربات 3 كوبايات من السكر وكوباية ونص مية. المية بتبقى نص مقدار السكر. أنا مش هقلبه خالص ولا هاجي جنبه لحد لما السكر يدوب، وده أصح حاجة علشان العسل ما يكونش سكر ولا يكرمل. لو عملتوه بالطريقة دي هيطلع معاكوا حلو جدا مفهوش ولا فتفوتة سكر. أول لما أشوف السكر بدأ يدوب معايا وبدأت أشوف قاع الحلة كده من تحت، في الحالة دي أقدر إن أنا أقلب، وبالراحة كده خالص هقلب من منتصف الحلة من تحت، وحاول لو في لسه سكر ما طلعوش فوق ولا في الجوانب. بعد لما خلاص قلبت من النص هبدأ واحدة واحدة كده أخرج على بره واحدة واحدة لحد لما أوصل لأطراف الحلة. خلاص اتأكدت إن السكر كله دايب معايا كويس جدا، هسيبه لحد لما يغلي. بعد كده هضيف عليه عصرة نص ليمونة، وبعدين هسيبه بقى يغلي بقى براحته حوالي ربع ساعة 20 دقيقة. الشربات بتاع الزلابية المفروض ان هو يكون تقيل شوية، طبعا قوامه مش هيبان دلوقتي وهو سخن، بس مجرد اننا كده نعمل اختبار بالمعلقة ونلاقيه تقل شوية هنقفل عليه، لان طبعا لما يبرد هيتقل عن كده بكتير. عايزة اوريكم العسل، بصوا مفهوش ولا فتفوتة سكر. ممكن طبعا تعملوا كمية وتخزنوها في التلاجة، بما اننا داخلين على رمضان، كل سنة وانتم طيبين. هسيبه دلوقتي يبرد تماما لحد لما اعمل عجينة الزلابية. معايا لعجينة الزلابية 3 كوبايات من الدقيق، و3 معالق كبار من الحليب البودر، و3 معالق كبار سكر، ومعلقة ونص خميرة، ورشة ملح، و5 معالق كبار من الكاستر البودر. لو مش عندكم كاستر بودر ممكن تضيفوا 4 معالق من النشا. الكاستر بيعمل نفس وظيفة النشا، هيطلعها مقرمشة جدا، بس انا بحب احط الكاستر بيديها كده لون مصفر شوية، وطعمها كمان بيكون حلو جدا. هضيف كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر، و3 معالق كبار زيت. هقلب بقى كل المكونات دي كلها كده مع بعض، وبعد كده هنضيف المية. بصوا انا مش هقولكوا كمية مية معينة تلتزموا بيها، انا هنا جنبي 3 كوبايات مية، وهنزل على العجينة كده واحدة واحدة، مش هنزل المية كلها مرة واحدة، خصوصا ان دول اخر حبة دقيق عندي، فاللي هو لو زودت مية مش هعرف حتى اظبطها واحط شوية دقيق، فكنت اخد بالي جدا وانا بضيف المية وبقلب كويس جدا بعد كل حبة مية بضيفهم، وواحدة واحدة كده بنزل المية لحد لما اوصل للقوام المطلوب، وبعد كده بوقف. طيب ايه هو القوام المطلوب للزلابية؟ ان قوامها ما يكونش سايل قوي، هو قوام العجينة الزلابية بيكون تقيل شوية، في نفس الوقت مش زي عجينة المعجنات زي عجينة البيتزا والسينابون، لا يعني قوامها بيكون كده زي ما انتوا شايفين. بصوا هو ده القوام المطلوب لعجينة الزلابية. اهم بقى خطوة هنا اننا نعجن فيها شوية محترمين. لو اخدتوا بالكم هتحسوا ان العجينة فيها كده زي حبيبات، علشان تبقى ناعمة معانا خالص هنعجنها، مش شرط خالص ان احنا نعجنها بايدينا، ممكن بالمعلقة كده. انا ما استخدمتش ايديا خالص هنا في الوصفة دي، انا فضلت اعجن فيها كده بالسباتولا لحد لما نعمت معايا خالص. شايفين الفرق؟ بقت عامله ازاي؟ بقت ناعمه جدا، عامله زي الحرير بالظبط، وده السر اللي بيخليها تدينا الشكل المدور الحلو اللي احنا متعودين عليه. بعد كده هغطيها بورق استرتش قبل ما احط الفوطه، علشان لما تخمر ونشيل الفوطه ما تلزقش في الفوطه ونقعد نعيط بعد كده. هسيبها بقى تخمر في مكان دافي، انا سبتها هنا تخمر حوالي ساعه ونص كده. شوفوا بقى العجينه عامله ازاي، شايفين العجينه كانت لازقه ازاي في الورق الاسترتش ده؟ بقى اللي بقول لكم عليه علشان ما تلزقش مننا في الفوطه، بنحط اي ورق استرتش او حتى اكياس تلاجة علشان بس ما تلزقش في الفوطه. هنفضي بقى دلوقتي كل الهواء اللي في العجينه. شايفين العجينه عامله ازاي؟ بتبقى عامله زي خيوط كده بعد ما تتخمر. هي العجينه كده دلوقتي بقت ممتازه معانا. بعد لما اتاكدت ان انا فضيت الهواء كويس جدا اللي في العجينه، هسخن الزيت واخلي درجة حرارة الزيت متوسطة مش عالية علشان العجينة تستوي من جوه.
تقدروا تشكلوا الزلابية، تاخدوا شوية عجينة كده بايديكم وبعد كده تحطوا منها بالمعلقة. بس انا عن نفسي هستخدم كيس الحلواني ومن غير قمع. حطيت كده الكيس فيه كوباية وبعدين دهنت دهنة بسيطة من الزيت وبدأت احط العجينة، بس مش هنملى الكيس قوي علشان نعرف نتحكم فيه وما يبقاش تقيل قوي على ايدينا. وبعد لما حطيت العجينة هبدأ ان انا افتح بالمقص. الجزء اللي هتقطعوه هو اللي هيحدد ليكوا حجم الزلابية، اذا كانت حجمها كبير او حجمها صغير. بعد كده هاخد المقص وانزله في الزيت وبعدين هبدأ اضغط على العجينة واقص العجينة، وبين كل شوية هحط المقص في الزيت علشان العجينة ما تلزقش في المقص. شايفين ازاي بدأت تنفخ؟ هي كده بدأ الاول لما نزلت في الزيت بدأت تدور وتنفخ وتاخد الشكل المتعارف عليه. كده خلاص العجينة 100. انا طبعا مش هقلبها على طول في الاول، هستنى بس تتشمع كده من بره وتاخد الكفر بتاعها من بره علشان اعرف اقلبها. بعد كده هفضل اقلب فيها، مش هسيبها خالص لحد لما تاخد لون اصفر كده. الزلابية علشان تكون مقرمشة بتتحمر على مرتين يا جماعة، مش على مرة واحدة. لما تدينا اللون الاصفر ده، وده السر اللي بيخليها تحتفظ بالقرمشة بتاعتها، هشيلها واحطها في صينية، مش هحطها على مناديل علشان ما تهبطش وتكرمش مننا. انا في الكمية التانية حبيت ان انا اكبر حجم الزلابية شوية، ففتحت الكيس شوية صغيرين جدا علشان تشوفوا الفرق لما تكون فتحة الكيس صغيرة ولما نكون فتحنا الكيس اكتر شوية. بصراحة انا حبيت الحجم ده، حسيته زي الجاهزة بالظبط. لو لقيتوا 2 كده لازقوا في بعض ما تعيطوش، عادي جدا. هنقصها بالمقص كده والعجينة لسه طرية، هياخد الشكل المدور على طول بكل سهولة. في المرحلة دي بقى ممكن ان انتوا تخزنوا منها، تحطوها في اكياس تلاجة وتدخلوها الفريزر وتطلعوا منها في رمضان على طول تكون جاهزة معاكم، او في اي وقت حابين تاكلوا كده الزلابية وهي سخنة هتطلعوها تحمروها التحميرة التانية، هتبقى اكنكم لسه عاملين الزلابية دلوقتي حالا. الزلابية من الحاجات اللي لازم تتاكل في نفس اليوم. انا هنا بحمرها للمرة التانية وبفضل اقلب فيها، مش بشيل ايديا خالص منها علشان ما تبقاش حتى اخده لون والحته التانية تبقى لونها فاتح. وبعد كده هحطها وهي سخنه وهي لسه طالعه من الزيت على طول، هحطها في الشربات. والشربات طبعا زي ما اتفقنا بيكون بارد علشان تحتفظ بالقرمشه بتاعتها. بجد لازم تجربوها. انا عملت هنا جزء بالعسل، الجزء التاني رشيت عليه سكر بودره، ده اللي عملناه في الاول وحجمها كان صغير. عايزه اوريكم بقى العجينه من جوه عامله ازاي، هشه جدا من جوه ومقرمشه جدا من بره. تقدروا بقى تحطوا اي حاجة بتحبوها، ممكن سكر وقرفة او صوص شوكولات. انا كان عندي هنا شوكولات شيبس، حطيت عليها معلقتين من الزيت وحطيتها في كيس عادي من اكياس التلاجة، ما حطيتهاش حتى في اكياس حلواني ولا حاجة. وبعدين حطيتها في كيسين تانيين بس علشان اضمن ان المية ما توصلش للشوكولات، وحطيتها في مية سخنة جدا، مفيش 5 دقايق بالظبط كانت ساحت جدا معايا. وبعدين عملت عليها كده زي خطوط. طبعا لو عايزين تصبوا صوص الشوكولاته كده يكون كلها غرقانه شوكليت، هتخففوا بس الشوكليت كمان شويه ب4 أو 5 معالق من الزيت لحد لما تبقى سايله خالص، تقدروا ان انتوا تصبوا صوص الشوكليت. وعملت كمان جزء بالشوكليت البيضه، خففتها خالص زي ما قلت لكم، حطيت زيت اكتر شويه وبعدين بدات ان انا اصب الشوكليت البيضه، وبعدين زينتها كده بخطوط من الشوكليت الغامقه. تقدروا طبعا تبتكروا فيها وتزينوا زي ما انتوا عايزين، تقدروا تحطوا عليها عسل وترش عليها شويه فستق، تقدروا تزينوها زي ما انتوا عايزين على حسب ما تحبوا. بجد من احلى الوصفات اللي عملتها ونتيجتها كانت قمر. وبس كده وصفه النهارده بتكون خلصت. تقدروا تحتفظوا بالوصفه وتعملوها في رمضان او في اي وقت، مش شرط رمضان، هي اصلا قمر في كل الاوقات. اذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك وما تنسوش تبعتولي تطبيقاتكم لوصفاتي على الانستجرام، واشوفكم على خير في فيديو جديد. باي باي.